Toujours في ولاية تيارت، mais من زاوية واحدة اخرى. اتخيل معايا خويا العزيز، imaginez معايا تخدم usine ب 40 مليار، 40 مليار، تخسر كامل واش عندك باش دير استثمار بلا تشغيل كيما نقولوا معاونة تاع دولة ولا والو. و l'usine هذايا يستقام لك غالي، وكي يستقام لك غالي، normalement نتايا باش تفتح وتخدم وتكون يد عامله، كي نهضروا هنا محاجة تاع les jeunes تاع المنطقة هنا باش يخدموا et cetera et cetera. Mais تخيل نتايا دراهم هادو كاع يروحوا كيما نقولوا حنا في كيل الزيت، اللي تخليك ما تعرفش même pas واش تفكر، واش تقول، واش ما تقولش. المتحدث او راح يقول لي، تفضل عمي. السلام عليكم. راك تشوفي هذا المشروع، هذا الصرح العظيم، راني خادمه، راه كاملة. كي كملت الخدمة من le 16 افريل، من 25 افريل 2016 كان كامل. اليومين هذا ما قلعتش، راني. شحال عندك وانت غالقو هكذا؟ راه في 5 سنين. شحال راهو؟ 5 سنين، 5 سنوات. دير حسابك باللي افريل هذا الجاي، افريل تاع 2021، 5 سنين. تخيل نخدم مشروع، انا خدمت مشروع باه تستفاد منه الناس، على الاقل نخدم ناس ونستفاد منها انا. بصح 40 مليار درتها، قعدت نشوف فيها، مازال ما كان والو. تروح للوزارة مرار وتكرار، نروح للوزاره، رحت للمديريه، رحت للوالي، رحت اللي نروح له ما كانش. صح، المشروع انت خلاوك تبنيه؟ هما اللي عطاو لي. هما عطاوك؟ هما اللي عطاو لي. هذا راني خادمه في la zone d'activité هذه هي. هما اللي عطاوني l'autorisation، عطاوني الموافقة المسبقه. الموافقة المسبقة هذه هي اللي بديت بها المشروع. عطاوني كواغطي كامل، خدمت كامل. في الاول قالوا لي اللي قعدوا يوميا تجينا commission، يقول لك اللي ما يخدمش نحوا له، اللي ما يخدمش نحوا له. بصح انا كي خدمت المشروع انا كملته المشروع، مادام كنت باغي تنحيه لي، بصح دوك كي كملت normalement تعطيني autorisé باه نخدم، autorisation. اليومين هذا مازال ما قلعناش. شوف، كي تشوف مشروع كيما هذا وخسرت دراهمك وتقعد تشوف فيها ما تخممش. ثم دوكا خدمتو؟ مرضوني انا، والله ما كنت كيما هاك، مرضوني. راني مرضت على جال هذا المشروع. كيفاه تخدم مشروع تتسنى 5 سنين؟ هذه العقل ما يتقبلهاش. استثمار راهم يشجعوا عليه. راهم يشجعوا في الاستثمار، التشجيع. انا كي نشوف يشجعوا في الاستثمار رانا نفرحوا ونقولوا الحمد لله. بصح هما يشجعوا في الاستثمار وحنا قاعدين، معناها احنا يا ما احنا ماناش مستثمرين، يا هما ماهمش مساعين، واحدة منهم. C'est pas normal. C'est pas normal. يا هما ماهمش مساعين يا احنا ماناش مستثمرين. ما تكونش يخصك حاجة في l'usine تاعك، بالك معايير ولا؟ والله ما عندي حاجه، لا كاينه حاجة خاصه. يجوا يقولوا لي ها علاه رانا محبسينك انا، يقولوا لي. وهذا l'usine راني خادمه مالي الخاص، هذا المشروع راني خادمه بدراهمي، برزقي، رزق ولادي، وراني قاعد متسلف ودرته، درت هذا المشروع وقعدت نشوف فيه. ما راك تشوف فيه دوك هذا؟ والله غير راني نشوف فيه، راني شوف، راني خطراش نجي هنا لا اله الا الله. لك ديما تقعد هكا وتشوف l'usine تاعك المغلوق. واه، ما كان والو. عام، عامين، ثلاثه، بديت غير نتبع، بديت نصنع. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يبارك. Les sacs هنا، ها كامل، كل شيء claque. Camion شري 2019 مازال ما قلعش، ها. شريتو هذا مازال ما démarra ش كاع. فيه، ها راك تشوف فيه بيه ب la remorque، بال claque، ب les palettes. ها les sacs، شوف ال sac، ها ال sac تاع ال 25، هاي تاع 50، هاي تاع 10، هي فهمتي، ها. ال claque هذا جديد باين هذا، الله يبارك، هذا كاع ما تمشاش. La remorque جديدة 2019، هذا 2019 مازال ما قلعوش. انا نهار الاول جاتني commission هنايا، قالوا لي عندك واحد 15 jours، 20 jours تقلع. دوك اسمح لي، دولة تجي تقول لك قلع ودولة ما حبش تخدم لك. والله لا كي جاوني قالوا لي عندك واحد 15 jours، 20 jours، دير ال dossier تاعك l'OIC هنا الفرندا، على 15 jours، 20 jours تقلع. رحت شريت الكاميو، شريت la remorque. ما زدت dépense واحدة اخرى. زدت 5 ملاير واحدة اخرى باطل. وهاك تشوف فيها، هاي قبالك الكاميو هذا و la remorque، ال claque، les palettes راك تشوف فيها 100 palette، les sacs راك شفتهم، كل شيء كملناه وقعدنا نشوفوا. Bizarre. شوف même النقاء، même قادر تشوف النقاء، سبحان الله. ها شوف الغبره. صعيب تخسر 45 مليار وتزيد لها 5 ملاير تولي 50 مليار. après تشوف يكون عندك usine هكذايا كيما راكم تشوفوا، mais بصح هاد l'usine مده 5 سنين باش تخدم فيه وتدير اليد العاملة للناس الولاية هنا. لا لا، 5 سنين هو قاعد قدام الباب ويشوف فيه، c'est pas normal. pourtant يشوف هنا ها ولا شو جديد هنا خويا. هذو الغرابيل هنا، هذو les tamis هنا، وهذو les cylindres تاع الخدمه. ها هم وين هذو؟ راك تشوف quatre cylindres، ها هم وين هذو les quatre cylindres هنا، plus l'étage الفوقاني، راك تشوف l'étage الفوقاني. هادو ما منين جبتهم هاد ال matériel هذا؟ هذو جبتهم من الترك، sous licence الالمان. حبيت نسقسيك حاجه. بين مجموع 7 سيلندر. دراهم كبار هنا. والله لا 40 مليار راني خاسرها. وني قاعد. لا لا، زيد 5 ملاير تاع واه، 5 ملاير تاع الكاميون. تاع الكاميون، انا نحسب. واه إيه، باه تشوف. عباك ربي يعطيك صبر تاع سيدنا ايوب، اسمح لي. واش دير؟ قال لك احنا في المعنى الكبار تاعنا يقول لك ما عاد الميت ما يدير في غسالو. احنا رانا موتى في يد ناس ما رحموناش. احنا رانا موتى في يد ناس ما رحموناش، راهم يشوفوا فينا وراك تشوف رانا قاعدين. لا اله الا الله محمد رسول الله. قادر قادر، كل جديد هنا كيما راك تشوف. صور المشاهد باش يشوف السيد هذا راه محقور tout simplement. هذه حقره، هذه حقره، حقره من الاخر، حقره ما كاش. يا تقولوا له اغلق، يا تقولوا له هذيك الحاجة الواعره اللي ما يحبهاش ربي سبحانه وما يحبهاش العبد. يا قولوا له ربي، قولوا له يا سيدي، قولوا له. السيد خاص دم فوادو باش يخدم هنا. كاين des jeunes هنا باش يخدموا و même زيادة للولايه. الولاية عندها des jeunes هنا في تيارت عندهم les chômeurs. يا ودي يسلك شحال من كش 100 راس ولا 200 راس راهم يخدموا ويسترزق، والسيد الثاني راهو ي récupérer دراهمو. هذا ال pont bascule هذا راه يهز 80 80 80 طن. رانا واقفين على ميزان. واه، ميزان pont bascule هذا راهم يوزنوا فيه، يهز 80 طن، 800 quintaux. راك تشوف في هذا ال poste transfo هذا. هذا راني خادمه هنايا. كملته، équipé ته كيما راك تشوف، جبت له la ligne دخلتها. من بعد كي كملت كاع جاتني سونلغاز، قال لك تعطينا 4 ملايين ونص في الشهر. صح ماكش تخدم، علاش تعطي؟ قال لك دبر راسك. كيفاش دبر؟ قال لك لا باغيين. قلت لهم يحبسوا عليا ال poste مادام مانيش خدام ما نخلصش. قال لك اللي تخلصها ولا ما كاش نحوا la ligne. ونهار اللي تعاود تجي تخلص عليها من جديد وتجيبها نعاود ثاني نخلص مليار واحد اخر. عمري في حياتي ما شفت بيروقراطيه في حياتي كيما هذه. الحاج، هذه الطوموبيل تاعك؟ هذه هي الطوموبيل تاعي، هذه اللي راها معيشتني، جيب فيها الماء، جيب فيها الحطب، جيب فيها الاخر، ولكن الطريق راه غاب منا. احنا الحاجة اللي خاصنا بها الجهة طريق. هذا الطريق هي هنا طريق وطني وراه هذه الطريق. الكادر باش يشوفها. الطريق هذه هي راها منا. هذه تربط ما بين قلت تيارت البيض، بصح هي الناس الحاجة المزيره مدرسه القطيفه، وراه كاين دواوير بزاف منا، كاين سكان بزاف راهم مغبونين. المهم ما عندناش كاع كيف نديرو. شوف اللي عندها الارض ما يكريك واحد، ما يجي يحط عندك واحد، ما يقربك عليا، ما الطريق ما كاش. حنا رانا مغبونين. انا راني بالنيفه، بصح كاين اللي والله العظيم راه ما يضر لك واحد. كيما تاع الحطب هذا واش دير به الحاج؟ ها نقدو، مازلنا نقدو في الحطب، واش ندير؟ ترقدوا في الحطب؟ نقدو نسخنوا به ونطيبوا. ثم تسخنوا، ثم ديرها نار باش تسخن. هو واش ندير؟ الغاز والو. ها الغاز من يجيك تا القرعة في l'auto ما كاش. هما اللي قلت كان نيفه واحدة قطعتها قستها، وهذه الزوجة دير نيفه ولا دير طيارة، ما كاش الطريق باه تقول نمشي بكره ولا والوطن ما يبغوا ياكل. دوك هاو كاميو تاع citerne، تشوف فيه انا ما عنديش الماء، نعطيه مليون على بال 4 كيلومتر ونص والله ما يروح، خاطر راهي الطريق كي دايرة. شوف الطريق هذا، شوف ذو الايام كي رحنا له ماش جا ذاك اللي من هنا الوالي هذا جديد باه يروح شغل ما خلاوناش نوصلوه، كي وصلناه ما فهمش، ما فهمناش كي داير القضية، باه احنا بغيناه يخرج معاها كي يشوف السكان. ما فهمش حاجة، علاش الناس ما يخلوش يهضروا، المواطن ما يخلوش يهضر مع الوالي؟ ما فهمتش علاه كاين toujours هذاك جدار. مازال كاين. مازال. مازال كاين. على الجدار دوك انا personnellement مني ليكم، علاه toujours الوالي يستنى المواطن باش يهضر معاه الانشغالات تاعو؟ علاه الجدار تاع ناس ما باليش الا خدامين ولا des protocoles ولا ما باليش واش يكونوا ولا بالك ما يكونوش، تلقاهم ما يحبوش المواطن كي يحكي للوالي ولا المسؤول على الانشغالات تاعهم. واش ما فهمتش انا علاه الطبيعة هذه، هذه vraiment bizarre. هذه احنا ما عرفناش كاع منين، احنا ما عرفناش كاع كي، فهمت كيفاش؟ مسؤول اللي توصل لها الهضرة قول له والله اني حاسبك ربي، والله اني حاسبك ربي، الغبينه اللي مغبونين. دوك يمرض لك مرض ما تسيبش بها تجيبه، خصك جيريكات تاع ما تقدرش نديروا الزوايل، الارض عندنا مليحة، ما تقدرنا نديروا الشجرة لا نديروا الزوايل لا ليه الطريق مكاش، والضوء الماء كاع في ثلاثة مكاش، الضوء دروك 2021 جاية داخله، انا نسكن ب4.5 كيلومتر ما عنديش الضوء، روح ناخذك والله تلقى الشمعة. دوكا ولينا في التطبع. عيش يا قليل، عيش يا زوالي.